Hey guys, welcome back to my channel. معكم دانا قناة دانا كوين. اليوم راح يكون الفلوق في جدة، يعني نتمشى. خليكم مع الفلوق في جدة. والحين احنا في الكورنيش الجديد، مرة حار في الظهر، الساعة يمكن 2 أو 3. شوفوا المكان زحمة من ورايا، مرة زحمة. شوفوا شوفوا سلطان البحر هذا. احنا الحين خشينا مطعم صراحة ما اعرفه، ويعني جديد علينا. والحين طبعا مرة المطعم كان مرة حلو. والحين نكمل الفلوق. ما ادري صراحة نرجع الشقة او نروح المول، ما ادري. ماما تقول ما حنرجع الشقة. امزح، ما بصير. الحين نسوق في مول ستار افينو، ما ادري صراحة وين رايح بالضبط. الحين في المول ندور محل عشان اشتري لنفسي. صراحة والله مرة ما لقيت ابدا ولا محل من امس واحنا ندور، تخيلوا. وطبعا توني خشيت ما عليكم من هذا خشيت اكايدي واخذت منه لبس نفسي. انا باخذ لبسين، لكن صراحة انا شفت لبس حلو بس اني ما لقيت منه مقاسي. وطبعا توني خشيت ما عليكم من هذا خشيت اكايدي واخذت منه لبس نفسي. انا باخذ لبسين، لكن صراحة انا شفت لبس حلو بس اني ما لقيت منه مقاسي. شيء اخذت اللي هي هذه التنورة وهذه البلوزة. الحين انا في الريدسي. Thinking about the future. Start to worry. You kicking me out, got my destiny. No kidding, but I'll be alright. Crazy and I'm out of my mind. Thinking about the future. Start to worry. You kicking me out, got my destiny. No kidding, but I'll be alright. Crazy and I'm out of my mind. احنا الحين في الكورنيش الجديد عند الممشى. من هنا سيارات وهنا سيارات، وفي الوسط الممشى. والجو مرة حلو. احنا الحين طبعا في اجازة نص الترمين، يعني اللي بين الترمين في جدة، يعني قلت لكم في اليوم الأول. اوكي جايز، كذا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب والكومنت. و thanks for watching.